السلام عليكم ورحمة الله. معكم بروف يوسف طالبي. في هاد لا فيديو غادي نشوفو تصحيح ديال موحد جهوي. هاد الموحد دونك ليكستري والمقتطف ماخوذ من شابيتر 10، والحدث الرئيسي هو لا فيزيت دو سيدي العرافي. قبل ما تسمعوا لهذا وتشوفوا معايا هذا التصحيح، انا حطيت لكم ليكزامان في لا ديسكريبسيون في صندوق الوصف. دخلوا حاولوا تخدموه بوحديتكم، ودابا في التصحيح تحاولوا تقارنوا الاجوبه ديالكم مع الاجوبه اللي غادي نحط، وتعرفوا مكامن الخلل علاش ما جاوبتوش بطريقه صحيحه. واش القضيه متعلقه بفهم السؤال ولا شي معلومه ما عرفناش في لابواط اميرفي. قبل ما غنبدا، دونك ليكستري، دونك هذا التكست ماخوذ من لابواط اميرفي. اي اكستري تعطى لك في لابواط اميرفي ولا في اونتيغون ولا في لو ديرنيي جور دان كونداني، شنو خاصني نعرف فاش غنقرا التكست؟ اول حاجه خاصني نعرفها هما l'événement principal dans ce passage. l'événement principal الحدث الرئيسي في هذا الباساج، يعني خاصني نكون قادر اني نعرف شكون هو الحدث الرئيسي في هذا الباساج. دونك في هذا الباساج اللي عندنا في الشابيتر 10، شنو هو الحدث الرئيسي؟ هو لا فيزيت دو سيدي العرافي، هي الزياره ديال سيدي العرافي اللي هو واحد لو فويون، واحد الشواف. دوزيام شوز اللي خاصني نعرف هما لي بيرسوناج دو سو باساج، خاصني نعرف الشخصيات في هذا الباساج. الوغ الا قريتو التكست مزيان، لي بيرسوناج في هذا الباساج هو لو ناراتور سيدي محمد، لالا زبيده الام ديالو سيدي العرافي الى لالا عيشه. دونك لو ناراتور سيدي محمد مع لالا زبيده الام ديالو مع لالا عيشه مشاو عند سيدي العرافي. انسويت خاصنا نعرف لي زاكسيون دي بيرسوناج، الاحداث اللي كيقوموا بها هاد الشخصيات، الافعال ديالهم. باش كنعرفها؟ بلي فيرب. كنقرا التكست كنشوف لي فيرب، هاد لي فيرب راه كيعطيني دي زاكسيون بيان الاحداث اللي كيقوموا بها هاد الشخصيات. اخر حاجه خاصنا نعرفها هو لو ليو اي لو طون دو سي زيفينمون، المكان والزمن ديال هاد الاحداث. في هاد الباساج لو ليو اي لو طون دي زيفينمون، دونك لا ميزون دو سيدي العرافي، الاحداث كدور في لا ميزون دو سيدي العرافي، في الدار ديال سيدي العرافي. و لو طون ابري لو فواياج دو بير، من بعد ما سافر معلم عبد السلام فاش طيح لو سون كابيتال، يعني لو كابيتال اللي هو راس المال ديالو. دابا عاد ممكن ندوزو نقراو لي كيسيون، نقلبوا على الاجوبه ديالهم. هذا دونك هو التكست ديالنا. هنايا فاش غنكون كنقرا التكست خاصني نعرف كما قلت لي بيرسوناج، لو ليو لو طون. هنايا عندنا دونك جو، هنا عندنا لو برونون بيرسونيل جو دونك اللي كيعود على لو ناراتور سيدي محمد. هنا عندنا لو دوزيام بيرسوناج اللي هو سيدي العرافي. وهنا عندنايا ما مير، دونك هنا لالا زبيده. هنايا فاش كنقرا التكست، فاش كنشوف هاد لي تيغي، هاد لي تيغي كيعني ان شي واحد كيتكلم، يعني كاين ديالوغ، حوار. هنايا في هاد الاول نو فوز اتوندي با، هنا كيتكلم سيدي العرافي. وي ريبوندي ما مير، هنا كتكلم لالا زبيده. وفي لي بارتي الاخرين لو ناراتور سيدي محمد هو اللي كيحكي لينا. دابا ندوزو نشوفو لي كيسيون. الوغ لا بروميير كيسيون قبل ما نبدا، الا كنتو باغيين نبقى نقرا معكم لو تكست قبل ما ندوزو الاجوبه، يمكن لكم تخليو لي هاد الملاحظات في التعاليق ديالكم. الوغ لا بروميير كيسيون، pour identifier l'auteur et son œuvre, complétez le tableau ci-dessus. عندنا l'auteur الكاتب donc هو أحمد الصفراوي. Le titre La boîte à merveille. Le genre littéraire c'est un roman autobiographique, donc ما ديروش roman بوحديتها ولا autobiographie بوحديتها، non, roman autobiographique. La date de publication 1954. دو البال كيكون اما لا دات دو بوبليكاسيون بيان لا دات ديكريتور. التاريخ ديال الكتابه ديال لابواط 1952 1952. لا دات دو بوبليكاسيون التاريخ ديال النشر 1954. دوزيام كيسيون، شو لا دوزيام كيسيون؟ بوركوا، هنايا بوركوا لماذا، علاش لا مير ا-t-elle emmené، علاش الام ا-t-elle emmené، علاش دات معاها سون فيس، يعني سون فيس ابن ديالها اللي هو سيدي محمد، كونسلتي سيدي العرافي، يمشي عند سيدي العرافي. علاش لالا زبيده دات معها سيدي محمد عند سيدي العرافي؟ لا ريبونس كار لو فيس ايتي تومبي مالاد، حيت لو فيس اللي هو سيدي محمد ايتي تومبي مالاد او بيان ايتي مالاد، حيت كان مريض. بي كي ايتي سيدي العرافي، كي هنا فاش تشوف سمع كي هي من، شكون. كي ايتي سيدي العرافي، شكون هو سيدي العرافي؟ دونك سيدي العرافي سي ان فويون، هو شواف.
ممكن نكتب غير ان فويون الجواب صحيح. بغيت نزيد نعطي معلومات اخرى نقول ان فويون très connu معروف que les gens consultaient régulièrement اللي الناس يزوروه باستمرار. 3 de quel handicap شوف معايا هنايا de quel handicap يعني الهانديكاب هي الإعاقة. de quel handicap سيدي العرافي souffrait-il souffrait هي يعاني من أي إعاقة كان كيعاني هاد سيدي العرافي اللي هو لو فويون. donc la réponse سيدي العرافي était aveugle هاد سيدي العرافي كان أعمى. هو donc un voyant aveugle شواف وأعمى. la question 4 سيدي العرافي pouvait-il vraiment prédire l'avenir قالك سيدي العرافي pouvait-il واش يمكن ليه vraiment prédire l'avenir l'avenir هو المستقبل prédire يتوقع واش هو ممكن يقدر يتوقع المستقبل non إلا مشينا قرينا التكست غنلقى non justifiez votre réponse à partir du texte شوف معايا في بي قالك justifiez votre réponse علل الجواب ديالك. هنايا التعليل شنو غنديرو ها هو الجواب التعليل شنو يقول سيدي العرافي لاله زبيده ne vous attendez pas à ce que je vous dévoile l'avenir ما تسناوش مني انني نوري لكم l'avenir وغيقول لهم من بعد l'avenir appartient à Dieu l'omnipotent. هنا نمشيو للتكست ها هي لا بارتي ها هي هنايا ne vous attendez pas à ce que je vous dévoile l'avenir appartient à Dieu l'omnipotent. شوف هنا معايا تيغي دونك كي بارل اللي كيتكلم هنا هو سيدي العرافي كيقول لاله زبيده ولا لاله عيشه ما تسناوش مني انني نكشف لكم على المستقبل. نمشيو لا كيسيون 5 je la regardais avant de la lui remettre. À quel mot du texte renvoient les éléments soulignés dans cet énoncé. عندي هاد لا فراز entre guillemets فاش تشوف شي حاجه entre guillemets يعني ماخوذه من التكست هنا عندنا لي زيليمون سولينيي اللي مسطرين عليهم اللي هي لا مسطر لي على هاد لا ومسطر لي على لوي. هنايا السؤال à quel mot du texte renvoient les éléments soulignés على من كتعود هاد لا وعلى من كيعود هاد لوي. هنا سيدي محمد كيتكلم قالك جو لا روغاردي شفت فيها avant de la lui remettre قبل ما نعطيها له دونك شكون لا كتعود على اون بول دو فير على واحد الكره ديال الزاج اللي خدها سيدي محمد من ديك السله ديال سيدي العرافي والمن غيعطيها لسيدي العرافي باش عوضنا سيدي العرافي هي لوي صافي. دونك هاد لا في لو تيكست كتعود على اون بول دو فير و لوي كتعود على سيدي العرافي. 6 cité du texte deux indices cité du texte ذكر لنا من التكست deux indices جوج ديال لي زانديس المؤشرات. هاد الانديس ممكن يكون ان مو ممكن يكون اكسبرسيون عباره etc qui montre اللي كتبين que سيدي العرافي maîtrisait très bien ce qu'il faisait. خرج لي جوج ديال لي زانديس qui montre اللي كتبين que سيدي العرافي maîtrisait très bien يتقن متحكم très bien ce qu'il faisait داكشي اللي كيتحكم وكيميتريزي داكشي اللي كيدير. alors l'indice الاول les doigts caressèrent longtemps les doigts caressèrent longtemps الأصابع ديالو il caresse longtemps sa figure devint grave الوجه ديالو ولا grave جدي. هنا يعني جوج ديال لي زانديس. الثالث حنا غنعطيو غير جوج il parla enfin lentement غيتكلم اخيرا لونطومون بشويه détachant chaque syllabe كيتكلم يعني بطريقه متزنه. هاد لي زيكسبرسيون كيبينوا لي ان سيدي العرافي maîtrisait très bien ce qu'il faisait. 7 relever dans le texte يعني استخرج من النص 4 mots 4 الكلمات. ردوا البال هنايا مو كلمات ماشي عبارات ولا حاجه اخرى 4 mots ou expressions appartenant au champ lexical des 5 sens. 4 ديال الكلمات appartenant تنتمي au champ lexical الحقل الدلالي des 5 sens. les 5 sens هما الحواس الخمس. فاش غنقرا التكست غنلقى بزاف ديال الكلمات اللي كتنتمي لهاد لو شون ليكسيكال دي 5 سونس ولكن هما طلبوا مني غير 4. كاينه فوايي toucher main regard les doigts اصابع entendre caresser couleur regarder. هاد الكلمات كاملين عندهم علاقه بلو شون ليكسيكال دي 5 سونس. غنختار انا منهم 4.
8. La main, les doigts écartés, planer sur le contenu du panier comme un oiseau qui s'apprête à se poser dans son nid. هنايا de la phrase خدام التكست حيث entre guillemets. نشوف دابا السؤال. Quelle figure de style reconnaissez-vous dans cet énoncé؟ اش من figure de style كاينه في هاد l'énoncé؟ فاش غنقرا هاد la phrase غنلقى عندي هنايا comme. Donc comme هنا c'est un moyen de comparaison. Donc الجواب هنا la figure de style c'est une comparaison. 9. La mère a emmené son fils de 6 ans consulter un voyant. Êtes-vous d'accord avec ce comportement? Justifiez votre réponse. Donc la mère a emmené son fils. الأم خدت الابن ديالها de 6 ans اللي هو سيدي محمد اللي عنده 6 سنين consulter un voyant. داتو معاه عند الفويون شواف. Êtes-vous d'accord avec ce comportement? واش انت متفق مع هذا السلوك؟ غنجاوب oui ou bien non. من بعد ما نجاوب oui ou bien non شنو خاصني ندير؟ Justifiez votre réponse. خاصني نعلل. مثال ديال الجواب. Non, je ne suis pas d'accord. L'enfant était malade. ما متفقش لأن l'enfant était malade. سيدي محمد كان مريض. Sa mère devait l'emmener chez un médecin. كان عليها تدي عند طبيب capable de le soigner. قادر أنه يعالجه. يعني هذا هو لما متفقش مع لاله زبيده لأنه ولا كان مريض اشنو كان خاصها دير؟ خاصها تديه للطبيب. ممكن نلقاو بزاف ديال النماذج ديال هاد الاجوبه. المهم يكون الجواب ديالك منطقي وما تنساوش عندنا جوج ديال الاسئله خاصك دير نو او بيان وي عاد تعلل. 10. Je suivis à la lettre ce qu'il m'ordonna de faire. الناس دي محمد كان كيتكلم في التكست قال لك جو سويفي على لتر كنت كنتبع بالحرف ce qu'il m'ordonna de faire داكشي اللي كان كيطلب مني. يعني كيتكلم على سيدي العرافي. à la place de سيدي محمد في بلاصه سيدي محمد adopteriez-vous la même attitude؟ واش كنتي غدير نفس الشيء؟ يعني الا كنتي انت في بلاصه سيدي محمد واش داكشي اللي طلبوا منك سيدي العرافي غديرو؟ justifiez votre réponse. علل جوابك. انا نفس الشيء غتقول oui ou bien non وتعلل. oui j'accepterai غنقبل parce que à cet âge-là لانني في هذا السن ديال 6 سنين n'importe quel enfant croirait vraiment que سيدي العرافي اي واحد في هذا الطفل في هذا السن يعتقد vraiment بصح que سيدي العرافي est un personnage saint انه واحد الشخص اللي مقدس ولي. en plus اضافه الى ذلك à 6 ans في العمر ديال 6 سنين c'est difficile de discerner le bien et le mal. السن ديال 6 سنين صعيب على الانسان انه يفرق ما بين الخير والشر. يعني اي واحد كان في بلاصه سيدي محمد غيدير نفس الشيء. سالينا les questions de compréhension. نمشيو دابا production écrite. Sujet: quand les gens désespèrent de la médecine. فاش الناس désespèrent كييأسوا de la médecine من الطب. doute de l'honnêteté des médecins كيشكوا في النزاهة ديال les médecins ديال الأطباء. et remettent en cause l'efficacité des médicaments وكيشكوا في l'efficacité في الفاعلية ديال les médicaments ديال الأدوية. ils s'orientent vers d'autres solutions كيمشيو لحلول أخرى. شكون هي؟ لا ميديسين الترناتيف الطب البديل. يعني الطب ديال الأعشاب ولا لا فويونس تشوافت او بيان الشعوذة اتسيتيرا. السؤال: approuvez-vous cette attitude؟ واش كتوافق هذا الرأي هذا الموقف ديال الناس اللي كيلجؤوا للطب البديل العشابة الفقهاء السحارة؟ Rédigez un texte argumentatif dans lequel vous développez votre point de vue. Le point de vue هو الرأي ديالك. يعني غتكتب texte argumentatif نص حجاجي غتعطي فيه الرأي ديالك en l'appuyant par des arguments. وغتدعمو des arguments بحجج pertinents et des exemples précis. حجج مزيانة et des exemples précis وبأمثلة. هنايا غادي نوري لكم غير ليكزامبل ما غنقراوش هذا التكست ارغومونطاتيف. غندير دوطخ فيديو على التكست ارغومونطاتيف بوحديتو. هنايا شوف معايا كيفاش خاصو يكون التكست. ها يعني شوف معايا عندي بالكحل هنايا هذه لانتروداكسيون المقدمه. هاد لا بارتي اللي بالزرق اللي هي الديفلوبمون العرض ولا بارتي الاخرى اللي هي لا كونكلوزيون. هذا هو كيفاش خاصو يكون تكست ارغومونطاتيف. هكا خاصو يكون تكست ارغومونطاتيف. يعني مقدمه هي باراغراف داير فيها هنا 5 ديال السطور ممكن نديرو فيها غير 4. عندنا الديفلوبمون جوج ديال لي باراغراف ولا 3. ensuite كتكون عندي لا كونكلوزيون اللي هي
الخاتمه. هنايا في هذا التكست هذا خدمت بلو بلون ديالكتيك. كيفاش لو بلون ديالكتيك؟ هنا درت لي بيرسون، شوف معايا هنا درت لي بيرسون كي سون بور لا ميديسين مودرن، الناس اللي كيأيدوا الطب العصري. وهنايا درت الرأي المعارض، مي بيرسون سي اوبوز، اشخاص اخرين كيعارضوا. هذا هو لو بلون ديالكتيك، كندير الرأي والرأي الاخر. فهاد جوج ديال لي باراغراف اللي بالزرق اللي هو العرض. الباراغراف الاولى درت الرأي اللي كيأيد الطب العصري، وفي الباراغراف الثانية الناس اللي كيعارضوا الطب العصري وكيأيدوا ان الحلول الاخرى ولا الوسائل الاخرى للتداوي. هكا نكونوا سالينا هاد ليكزامان اكستريم شابيتر 10 دو لا بواط ا ميرفاي. غتلقاو في القناة دوطخ زيكستري و دوطخ اكزامان ريجيونو. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.